Hi guys، كيفكم؟ اليوم فيديو حيكون guys، اول شي اسفة على السحبة، مرة اسفة، مرة مرة اسفة. بس بدي حابة اطلب منكم طلب صغير كتير، وبتمنى انكم ما ترفضوا. بصراحة في قناة اسمها هي طالعة عندكم على الشاشة وصورتها، اتمنى انكم تروحوا تدعموها please، عشان هي بنت كتير صانعة محتوى، واول فيديو الها امبارح نزلته وهي قلت لي، وبتمنى انكم تروحون تشتركون قناتها وتوجهكم دعم، وشكرا لانكم دعمتوني بقناتي مرة مرة، وكمان روحوا اعملوا لها follow على حسابها هون تلاقوه على الشاشة، وشكرا على الدعم مرة مرة، يعني كثير ضل مشتركين نوصل 200 ونعمل حفلة مرة كبيرة. ايه وهيك guys. So guys بدي منكم كمان guys، انا تهكر حسابي، يعني هلا انا عايدة حسابي، يعني انا هلا عدت حسابي عشان مرة تانية تهكر، المرة التانية تهكر، مع اني ضفت بنت وثقت فيها بس تهكر. So كمان صديقتي ليان انا ضفتها بس هي ضلت تضيفني، واذا بدكم تضيفوني هي حسابي حتلاقوه هون فوق على الشاشة. و sorry على السحبة مرة، ويلا بدي منكم تروحون تورجوني الدعم، وهي تكون اختي طبعا اللي عم بقول لكم عليها، هي تكون اختي وبس. بحبكم كتير، bye.